السلام عليكم ورحمة الله. الاخوان، غادي نشوفوا الاراء ديال الناس ديالنا بخصوص المنتخب الوطني، الاخوان، في ال finale. السلام عليكم الخوت، تحياتي للجميع. خويا، الله يعاونك، الله يسهل عليك، كلشي بخير، كلشي مزيان؟ الله يبارك. قول لي اخويا، المنتخب الوطني نهار الاربعاء ان شاء الله، النتيجة اعطيني اخويا شحال؟ النتيجة ان شاء الله 2-0 المغرب ان شاء الله. سي محمد اخويا. النتيجة ان شاء الله غادي تكون ب1-0. 1-0. تبارك الله، عندنا الجمهور. ان شاء الله، المهم الانتصار. قول لنا اخويا، المنتخب غادي ينجح ان شاء الله. الخوت، سمعوا معايا، احنا الاخوان غادي نمشيو عند الاخوان حتى هما، غادي نشوفوا اشنو غادي يقولوا لنا. الخوت، السلام عليكم، اللهم يسر. بغينا النتيجه ان شاء الله ديال المنتخب الوطني. اعطونا النتيجة الاخوان، توقعاتكم ها. شوف، انا ديما المغرب غندوها. شحال النتيجة ان شاء الله؟ ان شاء الله. سير عبد الغني، déjà شحال؟ 2-0، 2-0 الاخوان. شحال اخويا؟ 2-0 ان شاء الله. سمعوا معنا الخوت، 2-0، كلشي تيقول 2-0. بخصوص المنتخب الوطني يا خويا، النتيجة عافاك. الربح اخويا. شحال اخويا؟ ان شاء الله بحول الله 2-1. 2-1. هادشي اللي بغينا الاخوان، ديما الانتصار، ياك اخويا؟ قول لنا اخويا النتيجة ان شاء الله، التوقعات ديالك. شوية قاصح، ولكن بيكون شوية الماتش قاصح. ولكن نربحوا. ولكن ديما مغرب. الله يرضي عليك، تحياتي لك اخويا. لا، ديما مغربي ان شاء الله، والانتصار و la coupe غادي يبقى هنا ان شاء الله، ياك اخويا؟ كاين المنتخب الوطني، اعطينا النتيجة عافاك. وحنا هذيك النيجيريا راه واعره، ولكن حنا خصنا نديروا سبحانه وتعالى. لا، قول لنا النتيجه، بغينا النتيجه. النتيجة خصنا نربحوا وحنا بنا. قول لنا شحال؟ 2-0 خويا. 2-0. 2-0 هي اللي كاينه اليوم، ها 2-0. انتم الاخوان كاينه 2-0، كل شيء تيقول 2-0 ان شاء الله. الاخوان غادي، نعم اخويا. الاخوان سمعتوا، انتم الاخوان سمعتوا الناس في الصويره، في ميناء مدينة الصويره، كل شيء تتفائل بالخير، الحمد لله، وان شاء الله باذن الله غادي تكون la coupe ان شاء الله مغربيه. ديما مغرب خويا، ياك؟ الله يحفظك ليا، وتحياتي لجميع المغاربة من داخل الوطن وخارج ارض الوطن. الله يسر الامور الاخوان ويكون خير.